السلام عليكم. اهلا بكم. معاكم محمد. النهارده هنتعلم مع بعض ازاي ننزل ان عندنا على الجهاز عشان نبدأ نعمل الاوتوميشن الخاصة بينا. طيب، قبل ما نبدأ بس اشرح ازاي تنزل ان عندك على الجهاز وتبدأ تشتغل عليه. لازم تبقى عارف ان في اكتر من طريقة انت ممكن تحمل بيها ان عندك وتبدأ تجرب. اسهل طريقة ممكن تجرب بيها ان انك انت تبدأ تدخل على الموقع بتاع ان ذات نفسه، اللي هو ان تكتب كده في جوجل ان وبعد كده دوت اي او. تخش وتبدأ تكريت اكونت جديد وتبدأ تجرب المنصة بتاعت ان والورك فلو لمدة 14 يوم. بعد ال 14 يوم هيبدأ يطلب منك في حدود $20 لو انت عايز تكمل معاهم يعني شهريا، او هتدفع $50. ده على حسب بقى كل بلان والفرق ما بينهم يعني. طيب، طب انا خلصت ال 14 يوم ولسه عايز اجرب ان عندي بشكل مجاني. ساعتها هتلجأ لحاجة اسمها سيلف هوستنج. خلاص، خد ان اصلا اوبن سورس. تقدر تكتب ان جيت هاب، ده السورس كود بتاع ان خده وابدأ شغله عندك. طيب، اول حاجة ممكن تشغل بيها الكلام دوت عندك على يعني تبدأ تشتغل بيها بشكل مجاني بقى، بس هي مش مجاني قوي برضو. انك انت هتبدأ تشتري استضافة ودومين وتبدأ ترفع عليه السورس كود دوت وتشغله على السيرفر الخاص بيك. ودي هتلاقي فيه توتوريالز كتير جدا موجودة على الانترنت بتتكلم عن النقطة دي. بس بيبقى فيها تكلفة الهوستنج بتاعتك، اللي انت بتروح مثلا على حاجة زي جودادي او عندك برضو هوستنجر في جودادي او هوستنجر. بتشتري منهم الدومين والهوستنج بيقفوا عليك في حدود يعني المفروض $35 بس بقى مش في الشهر، يبقى في السنة كلهم. وتبدأ بعد كده تنزل ان عندك على الهوستنج وتبدأ تشتغل بيهم. وكان برضو هوستنجر عامل الموضوع دوت، زائد ان هوستنجر كان عامل الجزئية بتاعت ان انك انت ممكن تشتري في بي اس خاص بالايه بان وايه. وكان عامل له برضو مبلغ يعني احنا ممكن نبص عليه مع بعض يعني. ده كان بيتكلم برضو في $6 في الشهر، وبيبدأ يسطب لك الكلام ده كله ده بس على حاجة اسمها في بي اس هوستنج. بيبقى زي جهاز موجود عندهم وبيبدأ معاك من أول $5 على ما أعتقد، وفي $6. ودي الإمكانيات بتاعت الجهاز اللي هو يشتغل عندك. طيب، أنا مش عايز أعمل كده. أنا عايز يعني عايز أبدأ أجرب ان بشكل مجاني. في كمان في طريقة ان انت في بقى كذا طريقة موجودة على الانترنت يعني، كلهم ليها علاقة بالهوستنج، ان انت ازاي تقدر تجيب هوستنج بشكل مجاني وفي نفس الوقت توفر الدومين اللي موجود عندك او تستخدم دومين مجاني. فهي دي الطرق المنتشرة اللي هي موجودة على الانترنت. طب انا مش عايز اعمل كده خالص، انا عايز اجرب ان زي اي حد بينزله عنده على الجهاز. لو رحت الموقع ان ذات نفسه ورحت وجيت قلت له انا عايز اعمل انستليشن للكلام دوت، هيبدأ يقول لك والله في حاجة اسمها دوكر. طبعا انت لو ما تعرفش يعني ايه دوكر يعني فانت كده ما عندكش خلفية في البرمجيات. وده طبيعي جدا انك انت تبدأ ما تلاقيش مثلا عندك انا ما استخدمتش دوكر قبل كده والكلام دوت. فتلاقي نفسه بيقول لك ايه انستول الدوكر ده عندك وبعد كده نزل الكونتينر ونزل الايمج. وده برضه هيحتاج منك انك انت تكون عندك معرفة بالدوكر ايمج. هو في ناس كتير بتريكومند الحته بتاعه الدوكر عشان دي بتبقى اسهل في الانستليشن بتاعه ان لكن احنا النهارده جايين عشان نعرف ازاي نقدر نستخدم ان عندنا بقى على الجهاز بشكل 100% مجاني
ونقدر نعمل الاوتوميشنز اللي احنا بنشوفها على اليوتيوب، ونقدر نستخدم ان ونطلع الاوتوميشن بافضل شكل ممكن. فساعتها هتلاقي عندك بيقول لك انت عندك حاجه اسمها ان بي ام، ده ممكن تستخدمه عشان تنزل ال ان عندك على الجهاز. طب مين بقى ال ان بي ام دوت؟ ان بي ام ديت حاجه تبع نوت جي اس. فانا كده مبدئيا لو انا اول مره هنزل ان اول حاجه بروح انزل النود جي اس. النود جي اس دي حاجه تبع جافا سكريبت، مكتبه بتساعدك انك انت تنستول الباكج بطريقه سهله. هتنزلها عندك، هتيجي هنا على الموقع نود جي اس ده، هسيبهولك برضو في الوصف، وتبدأ تنزل نود جي اس عندك. خلاص نزلنا النود عندنا. تاني خطوة بيقول لك اكتب الامر ده عندك في التيرمينال. هاخد ده كده كوبي واقوم رايح عندي. تعالى نقفل التيرمينال، هوريك حتى ازاي تفتح التيرمينال من الاول. افتح علامة الويندوز واكتب كوماند سي ام دي، واقوم كاتب الامر بتاعي بالشكل ده. هو هياخد منك وقت، هياخد مثلا في حدود مثلا نقول مثلا 3 4 دقايق قبل ما بينزل الباكج اللي هي خاصة بان اي ان، وبيروح ينزل السورس وبينزله عندك على الجهاز وما الى ذلك. فانا هسرع بس الفيديو في الحتة دي. تمام جدا. طيب بعد ما بيخلص انستليشن عندك بيبدأ يديك رابط بالشكل ده. طبعا انت اول حاجة هتاخد الرابط ده كده وتبدأ تروح عندك على الجهاز وتجربه. هتلاقي ان فتح لك بالشكل ده، بيطلب منك انك انت تعمل مستخدم جديد. تعالى مثلا نديله اي ايميل. مهم. مثلا عايز عايز باسورد يبقى فيه حروف كبيرة وصغيرة. عملت له انستول وابتديت ايه، ادي حرف كابيتال، نكست، وبدأ بعد كده يشتغل معايا بالشكل الجميل ده. طيب اختار اي حاجة، سكيب. فتح عندي الناتين. حاليا انت عديت نص الطريق بس. ليه؟ انت دلوقتي جربت نزلت ان عندك على الجهاز، بس اول ما هتيجي على السيرتيفيكت اللي هي تعتبر اهم نقطة موجودة عندك، انك انت تبدأ تربط ان بالمنصات اللي موجودة عندك، هتلاقي ان الكلام ده ما بتعرفش تعمله. يعني لو جيت هنا مثلا تكريت تاد مثلا سيرتيفيكت جديدة، روح مثلا على جوجل، تقول له مثلا والله انا عايز اب مثلا جوجل درايف مثلا. جوجل درايف وجوجل دوك، ما ده على درايف. قول له كونتينوينج عشان تبدأ تقاد جوجل درايف. انت هنا عندك مشكلة كبيرة. المشكلة اللي موجودة عندك ان اليو ار ال دوت مش موجود اصلا على الانترنت. انت لو بعته لاي حد هتلاقي هنا ما عندكش حاجة اسمها السيرتيفيكت بتاعت الاس اس ال، اللي هي انت شغال هنا ببروتوكول اتش تي تي بي، زائد ان انت شغال هنا عندك على الجهاز على اللوكال هوست. فالمشكله اللي موجوده عندك ديت مش هتخليك تعمل اصلا سيرتيفيكت. هتيجي ومش تقدر اصلا تخش على المنصه بتاعت ان الا لما تكون عندك انت بس على الجهاز. فدي اللي هتوقف برضو الشغل بتاعك. وهنا هتلاقي نفسك بتتجه للحل التاني، اللي هو عندك حاجه اسمها ان جروك ديت. مفترض ان هي بلاتفورم لذيذه جدا، بتساعدك انك انت توفر لك دومين وتوفر لك الشهاده بتاعت الاس اس ال. هنيجي نعمل فيها ساين اب. ممكن تسجل من خلال جوجل. اكسبت
حساب اسكيب. تمام. بعد ما خلاص يعني development continuing، بعد ما خلاص شغلت وعملت اكونت على انجروك، مفترض ان انا ابدا اداونلود بقى الكلام دوت عندي على مثلا على الجهاز. فك الضغط، هلاقي الفايل بتاع من هنا، اجي هنا اهو قام فاتح التيرمينال مره تانية. عشان تبدا تربط الجهاز بتاعك بانجروك وفي نفس الوقت تقدر تفتح بورت وتقدر تاكسس اللوكال هوست تحوله لدومين، انت محتاج تعمل خطوتين. الخطوه الاولانيه بسيطه جدا، هو انت لو جيت هنا في الدوكيومنتيشن اللي هو كاتب لك يقول لك اول خطوه لازم تربط الجهاز بتاعك بالحساب اللي احنا لسه عاملينه، فقال لك هتقاد الكلام ده في الكوماند لاين. بس خلي بالك انا لما جيت فتحت التيرمينال فتحته منين؟ من هنا اهو، المكان اللي لسه فيه الفايل اللي انا لسه منزله. يعني رحت جاي واقف هنا اهو كاتب سي ام دي، ففتح لي التيرمينال في الرابط بتاع نفس المكان ده عشان اقدر ارن الكوماند اللي هو قايل لي عليه. الكوماند ده عمل ايه؟ الكوماند ده ببساطه جدا راح ضاف الاوثنتيكيشن اللي انا خدته بتاع الاكونت الجديد اللي انا لسه عامله لعندي على الجهاز. طب تاني خطوه، بص لو نزلت تحت هنا هتلاقي بيقول لك static domain. جميل جدا. بقول له انا عايز اخد الستاتيك دومين، قال لك خد الدومين ده انا عامله عندك. طب قبل ما نربط الدومين ده بالبورت بتاعنا او بالجهاز بتاعنا، تعال نفتح كده الدومين ده ونشوف ايه اللي موجود فيه اساسا. هلاقي موجود فيه ايرور بيقول لك انه ببساطه جدا ان هو مش ان هو لسه اوفلاين، هو الدومين ده مش مربوط باي حاجه. هاجي هنا وياخد الامر بتاعنا، هرجع تاني على تيرمينال بيست. خلي بالك بقى من الخطوه ديت. انا حاليا باجي اقول الانجروك بتاعتي انت هتربط الدومين ده بالبورت ده. طب ده بورت 80، هل انا فعلا عايز اربط ببورت 80؟ تعال نبص هنا هنلاقي لا، انت هنا رابط شغال عندك على اللوكال هوست على اني بورت. ثاني كده نعمل كلوز للكلام ده. بص كده فوق مش عارف 5678. اخد الرقم ده كده واقوم رايح عندي هنا اهو ماسح 80 وحاطط له الرقم ده اللي هو البورت اللي مفتوح عليه اللوكال هوست، واقوم دايس انتر. هنا هلاقيه بيقول لي ان خلاص تم الايه، تم الربط. تعالى بقى نروح نفتح نفس الدومين مره تانية، اعمل ريفريش، قول له فيزيت السايت بتاعك. مبروك عليك كده ان ات ان بالرابط الدومين HTTP. دخل بقى الايميل والباسورد اللي احنا كنا عاملينهم، انا مش حتى كمان ناسيهم، هتدخلهم زي ما هما. هيبدأ يفتح لك صفحة بتاعت ان ات ان من الدومين بتاعك. ساعتها الدومين ده خلاص كده تقدر تبعته لاي حد HTTPS، والدومين موثق تقدر تستخدمه في ان انت لما تيجي تعمل السيرتيفيكت بتاعتك هيشتغل معاك 100%. ما فيهاش اي مشكله. تقدر تتابع اي شروحات موجوده على الانترنت ازاي بيربط بقى الجيميل، ازاي بيربط جوجل درايف بطريقه سهله جدا. في الاخر ارجو ان يكون الشرح بتاعي كان بسيط وفكم. اي حد عنده اي مشكله في الانستليشن بتاعت ان ات ان عنده على الجهاز وان هو يحصل عليه بشكل مجاني بدون اي تكلفه، ممكن يتواصل معايا. هبدأ افضل معاه خطوة بخطوة لحد لما يشغل ان ات ان عنده. والاوتوميشنز دي حاجة رائعة جدا ممكن تبدأ تتعلمها من دلوقتي. في عندك سلسلة موجودة في القناة بنشرح فيها حبة حاجات خاصة بالاوتوميشن. انت عندك اي اسئلة، عندك اي حاجة، ممكن تتواصل معايا وهبقى سعيد جدا باللي انا جاوبكم على الكلام ده. شكرا لك.